من هذا المنبر نقول لك يعني بصفة رسمية أن رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم قرر سحب يعني الترشح نتاعو. جي غوفوزي لا ناسيوناليتي الجيريان، ما بغيتهاش. كنت عندي مشاكل معهم، ديما كنت معتقل. ملي كنت صغير تعتقلت. جا النهار اللي جا فيدال كاسترو في الجيري وجا تلمسان، كانت une journée de solidarité en faveur des Sahraouis. Obligatoirement, tous les étudiants, tous les élèves, ils sortent le boulevard, ils sortent la ville avec les drapeaux pour les avions. Dès qu'ils voient qu'il y a des Algériens, تفكروا هادشي لي فوتو ديال نابالم صحراوي مضروبين هنا. داك الشيء كان الفوتوشوب خادمينو، حنا ما كناش كنعرفوا. كلشي كيطاباسي فيا، كلشي كيضربني، ما درت والو. ما بغيتش نخرج في المانيفستاسيون ضد المغرب. ماشي انا، خويا اللي كبير عليا الى ايتي امبريزوني ديرون 10 جور. خلي الانتيسيميتيزم سا سي بيغ، راه ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه ويحرقونا. كنت كنشوف لو ديسكور دو هو ريبوم ديال، راه قلتها شحال مره، كنقول لي لا وعسى في هذا الخطاب، في هذا الديسكور اللي يعطيه الشعب ديالو ما غاديش يجبد المغرب او المروك، ضروري ما يجبد المغرب. السلام عليكم يوتيوب، نتمنى تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم نشوفوا السي فوزي القجع كأول مغربي يفوز بعضوية الفيفا ويصدم الجزائر، فهنيئا له. وباش نختموا الفيديو بقصة مغربي من أم جزائرية ترعرع بالجزائر ودرس بها، يحكي لنا العنصرية اللي عاشها وعاشوها المغاربة في الجزائر، ويفضح حقائق خطيرة لأول مرة نسمعوها من نظام صهيوني يريد خلق الفتنة مع المغاربة، ويحكي لنا لما طرد 350 ألف مغربي وأسرار وخبايا لأول مرة نسمعها. فلا دير إخوان ما تنساوش دعموا الفيديو باش يبان ريكوموندي الناس الاخرين وبارطاجيو المواضيع اللي هتشوفوا في الفيديو ديال اليوم. وبالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركت، اشتركوا على القناه وشكرا جزيلا. ونمر الان الى فوز القجع والصدمه الجزائريه. من هذا المنبر نقول لك يعني بصفة رسمية أن رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم قرر سحب يعني الترشح نتاعو، وهذا بعد ما عاين الوضع وقام يعني بدراسة يعني كما نقولوا دقيقة حول كل المعطيات الموجودة في الساحة، وبعد ما تواصل مع كل الفاعلين هناك في المغرب، خاصة يعني المسؤولين تاع الفيفا وبعض الشخصيات المسؤولين في الكاف، حتى وإذا الكاف اليوم ما عندهاش مسؤولين يعني بأتم معنى الكلمة، لأن الكاف اليوم راهي تعيش يعني نقدر نقولوا من أكبر الأزمات نتاعها. يعني خذ قرار يعني حكيم وقرار يعني مسؤول أنه ينسحب من السباق نظرا لأن الأمور حسمت من قبل، وهذا بعد ما غيب الرئيس من السباق. غيب لأنه لم يغيب يعني في ظروف طبيعية. اليوم نظن باللي الخاص والعام يعرف كيف كانت يعني متى اتخذ القرار صالح بيه عبد؟ يوم صباح يعني كما نقولوا ليلة أمس كان هناك يعني كلام بين الأعضاء الموجودين، وكذلك تواصل مع بعض المسؤولين تاع الفيفا. نظن باللي رئيس الاتحاد يعني التمس ان الامور محسومه واخذت قرارات من قبل، وعندما اخذت القرارات رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم كان غائب، يعني هو كان في البرنامج تاعو من قبل انه يتنقل مثلا الى موريتانيا للحضور لنهائيات كاس افريقيا لاقل من 20 سنه، ويواصل يعني الحمله الانتخابيه نتاعو. كان انه ممكن كذلك يحضر لما لا الاجتماع اللي كان في المغرب في الرباط، والاجتماع كان مهم جدا، وين هناك حسمت الامور في هذا التدخل تاع الفيفا في شؤون يعني الكره الافريقيه، وين حسمت الامور، وين الاوراق وزعت
بصفة تقريبا رسمية اليوم. أظن هذا كل ما جرى منذ البداية إلى الآن لازم يعني الدروس تخلص على كل المستويات، لأن الأمر ما يتعلقش إلا بشخص رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم ولا الترشح تاع الاتحادية، بل الترشح تاع الجزائر اللي لابد أنه يدخل في استراتيجية عامة وشاملة. هنيئا لفوز القجع ومبروك للمغرب. وزتش ينسحب والجزائر ما بقى لها الا تبارك للمغرب. ونمر الان الى قصة المغربي الذي عاش في الجزائر هيفضح كل ما تقوم به الجزائر في حق المغرب. قصة طويلة نخليكم معها ولنا عودة. نو سي ان باسبور ماروكان، هذا المملكة المغربية، هذا باسبور ماروكان درتو في المغرب في الجزائر. ما داش باسبور الجزائري، جي ريفوزي لا ناسيوناليتي الجيريان، ما بغيتهاش، ما بغيتش الناسيوناليتي الجيريان. مانيش عارف، انا مشيت لالجيري تو بوتي صغير، داوني خوالي مع الوالده ديالي كانت الجيريان، وكيستخلط لالجيري داوني لانه هو كان مع الثوار، كان عايش في وجده مع خوتو مع خوالي اون جينيرال. الوغ من بعد كي كبرت انايا في العنصريه، شفت العنصريه وداك الشيء، جافي ديسيدي دو كيتي لالجيري تو سول جي ليسي ما فامي جو سوي بارتي. من بعد لحقوا عليا، كاين واحد خويا مشى قبل مني لان مشى لاوروبا، راه باقي في فرنسا، وواحد كان مشى لاسبان. كان نسلت واحد بواحد باسكو سيتي بوغ ان ماروكان سيتي تري دور دو فيفر ان الجيري. انا اللي كنتسائل دابا السؤال اللي كنعطيه دابا، فين هما دوك المغاربه اللي زيفتهم 75؟ انا راه ما زيفتونيش، شتي الباسبور ديالي ما زيفتونيش، دخلت مون بلان غري، ما عذبوني ما داروا لي والو. كنت عندي مشاكل معهم، ديما كنت معتقل ملي كنت صغير، اعتقلت، واخر اعتقال ديالي تعتقلت نهار اللي جا. راه معاقني عليه ولاد الحومه ديالي اللي راه درتها انا سيدي سعيد، هذا سيدي الحلوي الجديد كنقولوا حنا سيدي سعيد. نهار اللي جا في دار كاسترو جا تلمسان. نهار اللي جا في دار كاسترو، vous connaissez Fidel Castro, c'est le président communiste de Cuba. C'est le symbole du communisme, c'est le symbole de la révolution, c'est le symbole anti-dictature, anti-impérialisme, anti-monarchie, bien sûr, parce que c'est lui qui a fait chuter avec son groupe de révolutionnaires l'empereur Batista. Donc, Tlemcen, parce que Tlemcen, c'est un signe et un signal et un message au Maroc. Tlemcen, c'est la frontière du nord avec le Maroc, c'est la frontière du nord, c'est pas le sud. وتلمسان فيها les intellectuels، وتلمسان هي فيها l'origine ديال tous les dirigeants algériens. Ce sont d'origine تلمسانية، كانوا عايشين في وجلة. جا النهار اللي جا فيدل كاسترو في الجيري وجا تلمسان، كانت une journée de solidarité en faveur des صحراوة اللي المظلومين المقهورين اللي طردوهم من المغرب. كانت en faveur d'eux، donc les étudiants كلهم خرجوهم obligatoirement, tous les étudiants, tous les élèves, ils sortent le boulevard, ils sortent la ville, avec les drapeaux des Polisario et avec les photos. Beaucoup de photos, طلعوا البلاد كاملة des photos، كلهم اللي كيشوف فيها دابا لي زارجيين تفكروا هادشي لي فوتو ديال نابالم صحراوي مضروبين هنا. داك الشيء كان الفوتوشوب خادمينو، حنا ما كناش كنعرفوا، كانوا مصاوبين دي فوتو صحراوي محروقين بحال داكشي ديال فيتنام، ديك الحرب ديال فيتنام لا ميم شوز بوتيت سي دي فيتناميان، ويكتبوا ضحايا الانتهاكات الانسانيه للقوات المغربيه بالنابالم، ضربوا صحراوه وضربوا هذه، فهمت، والشعب الجزائري يساند الصحراوه. هذا الشيء نهار اللي جا فيدل كاسترو، جاو جمعونا من لاكلاس، من لي كلاس ليسي. انا ديك الساعه كنت في ليسي بنزرجم، كان لو بروفيسور سيتي البروفيسور رحمون، et le directeur c'était le directeur surveillant général directeur كان هو بن عمار، الله يعمر هذاك بن عمار. وهادو كلهم يصوني او ماروك، وتما كيصون دي كادر في هاد الزوج، لا رحمون ولا بن عمار. وكان واحد لي سيرفايون، هذا كنقولهم حنايا لي بيون في وجهنا لي بيون. كان فيهم جا قلب عليا في القسم، لقاني بوحدي، قال لي علاش ما خرجتش مع الدراري؟ قلت له هادوك خرجوا بور مانيفيستي كونتر لي ماروك، contre le Maroc, le Sahraoui et tout ça, le Polisario, j'ai essayé de lui expliquer que je ne peux pas sortir. ما نقدرش نخرج، علاش ما نخرجش؟ لأن أنا مغربي، ما يمكنش أنا غادي نخرج في هذيك المانيفستاسيون ضد بلادي. وهذاك الساعة باقي جون أنايا، جو كومبروني تو، اتونسيون، ديك الساعة نلعب البيتوز، كنلعب بوب ديلان سانتانا ومام الغيوان والشهاب، بديت كان جيتي بليز ان كورس، جو كومبروني. الوغ ما نخرجش من القسم، بقى مني منك ضربنا انا وياه، طاحت ضرب من هنايا
داوني الكوميساريا دو تلمسان لو كوميساريا سنترال واللي كيعرف الكوميساريا سنترال ديال تلمسان فيها ان غران كولوار باش تمشي عند الانسبكتور يدير معاك البحث وكينفضلوا ان غران كولوار كلشي كيطاباسي فيا كلشي كيضربني ما درت والو ما بغيتش نخرج في المانيفستاسيون ضد المغرب مش انا خويا اللي كبير عليا الى ايتي امبريزوني ديرون 10 جور بور ريان وكيقولوا ليه هو ما كاين خويا كيحشم ما كيبغيش يدير بحال هذا يهضر اللي تري كوني ما نقول لكم سميتو سي مون غون فرير ايني شدوه اعتقلوه وقالوا ليه الالجيريا ما يلبسش هاد لي كوستيم اللي كتلبس سيتي ان كارسون اليغون تري اليغون تري سيتويزون شارمون وكانوا كيعشقوا فيه بزاف ديال لي فام وحتى العيالات ديال لابوليس كانوا كيتسطاو عليه والبوليس ما كيحملوش لان ان ماروكان بوغوس ونقي وديما بروب شدوه اعتقلوه بالليل اعتقلوه في لو كافي دو لا كار دو تلمسان ودخلوه ما عرفناش فين مشاو عذبوه واحد العذاب البونجا والتيو عذبوه عذاب اللي ما كيتصورش Oui, je continue. Donc, qui dans le khouadri ديالي خويا, j'espère qu'il ne va pas parce qu'il ne va pas aimer. ما غاديش يبغوا لهذا الشيء لان عنده بوكو دي سوار حتى هو هرب من الجيري 75 نهار اللي كانوا زيرتو لي ريفولي رفد لافاليز ديالو ومشى باغ لايبور دو سينيا مشى مهران وجا عند واحد البوليسي قال لي تي سي مون امي راه كيزيرتو المغاربه ريفولي قال لي لا انا نمشي وجافي ان كوزان كو جو سالي بيريكسي محمد كان خدام في لايروبور دو سينيا اللي كاين حدا الكرمه حدا جيت على الطريق ازو هو اللي عاونو باش يخرج الى طالي اون فرانس en 75 لا نوي ميم جاو يقلبوا عليه لا بوليس الجيريان جاو يقلبوا عليه هو سكيلي فلان je vais pas dire son nom j'ai pas son autorisation d'abord il est grand-père et tout ça peut-être il n'a pas oublié mais peut-être qu'il veut pas que ça se sache انا ما على باليش انا داكشي اللي عشتو في الجيري نعاودو وكنقول للمغاربه هذوك 350,000 فينا هما اللي زرتهم ريفولي بوركو يغارد لو سيلونس علاش ما يبوزيوش لي تيموانياج ديالهم بوركو لو بوبليك الجيريان يعرف معاناه المغاربه في الجزائر لان اخطر عنصريه كاينه في تاريخ البشريه خلي الانتيسيميتيزم سا سي بيغ راه ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه ويحرقونا ما لقاوش كيفاش يديروا لنا المحرقه بحال صوبيبور وتشيناز ما كرهوش je ne sais pas qui est-ce qui les a empêchés parce que ils nous faisaient souffrir le martyr كان دي ماروكان اللي غيحشم يقول لك انا ما نبينش راسي بلي كنت في الجيري غادي يعيطوا لي الجزائري نو moi je suis né à Oujda مشيت داوني j'étais innocent je savais pas l'Algérie خدات l'indépendance en 1962 ma mère elle est algérienne tlemcenienne, mes oncles sont tlemceniens, mon père n'était pas là. Ils ont demandé aux Algériens de rapatrier les Algériens qui étaient au Maroc. Ils دخلوا الجزائر سقلت après le 5 juillet. خوالي دخلوا معاهم اختهم اللي هي ما مير. جرتني انا داتني انا ودات d'autres frères. من بعد elle a eu des enfants. Vous savez que moi je m'appelle Brahimi. Vous savez que mes frères et ma sœur qui est née en Algérie ما عطاوهاش هذا النون دو ابراهيمي هذا النون ابراهيمي ما عطاوهاش ليها نقلبها لي باش ما غاديش تشوفوا لان لا كاميرا لي انفيرسي دونك ما عطاوهاش هذا لو نون اللي هو ابراهيمي هذا ابراهيمي الغوتي بن سالم الجنسيه مغربيه هذه مغربيه ماروكان 23 افريل 1959 وجده ماروك ليو دو نيسونس ليسيان كنت في الليسي فوبور سيد الحلوي جديد تلمسان BF 261 305 79 هاد لو نون هذا اللي عندي انا لو نون دو فامي اللي عند جدودي وعند خوتي وعند كل شيء مي ما سور باسكو نوز افون يو j'ai eu une sœur née en 1965 un frère né en 1969 et un frère né en 1970 vous savez qu'ils n'ont pas eu l'autorisation d'être appelés Brahimi كيقول لك c'est interdit de donner un nom patrimonial aux Marocains nés en Algérie. Vous savez pourquoi? ممنوع يعطيو الاسم عائلي المغربي زاد في الجزائر. À l'époque, je ne sais pas ce qui se passe aujourd'hui. ما غاديش نشهد بالزور parce que j'ai quitté l'Algérie en 79 ورجعت en touriste entre 94 je pense ou 96. Ou vers la fin de l'Algérie السوداء parce que j'ai été arrêté plusieurs fois par les barrages et les faux barrages. Alors ما كانش عندنا الحق نديروا السميه ديالنا براهيمي كيقول لك براهيمي سي الجيريان وما خصك ديرها والسميه الجزائريه هما السميه نتوما في المغرب كتسميو ولد احمد ولد قدور ولد هادي الوغ ils sont appelés ma sœur بنت
اي مي فخير ولد سالم بن سالم ولد سالم بن سالم. دونك هاد لي تخوا تدخلوا للمغرب من بعد وداروا لي جيجمون ديالهم قالت. دونك هذا نعطيكم واحد المعلومه اللي ما عارفينهاش المغاربه باش تعرف جيسكا كال بوان وصل الراسيزم اللي ما عارفينوش المغاربه وبيتات ميم لي زالجيريان واقيلا شي وحدين ما عارفينوش. الوغ علاش دايرين هذا الشيء؟ باش كي كتمشي ا ليكول ولا تشدوك البوليس ولا يكون عندك دير شي دوموند ولا شي حاجه يعرفوك غير بالسميه انك ماروكان. باسكو حنا كنتشابهوا لي زالجيريان لي ماروكان اي ميم لي تونيزيان كنتشابهوا. nous avons les mêmes couleurs, nous avons le même teint, nous avons le même langage parce qu'on vit avec eux, le même accent dialectal. On a la même chose. Donc pour déterminer et faire la différence entre un Marocain et un Algérien, ils ont pensé diaboliquement changer le nom de famille. Alors en Algérie كتلقى ولد سالم ولد علي ولد قدور وكاين اللي سميتو SNP. SNP ديك الساعه كانت القصوحيه ديال الراسيزم. SNP ça veut dire sans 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 nom patrimonial بدون اسم عائلي او sans avec ON son nom perdu. هادشي راه كان في الجزائر. هاد الجزائري هاد المغاربه اللي كانوا في الجزائر فينا هما؟ المغاربه اللي كانوا في الجزائر طردوا وداو لهم الممتلكات ديالهم. انا كنشوف فيهم راه طردوا المغاربه كانوا خدامين. المغاربه اللي طردوا من الجزائر كانوا خدامين. سيتي با دي مونديون سيتي با دي مارجيناليزي سيتي با دي بوندي سيتي با دي بروستيتوي سيتي با دي ديلر سيتي دي étudiants et leurs parents travaillaient pendant des années. Et il y en a qui sont nés en Algérie. هاد المغاربه اللي طردوا من الجزائر كانوا خدامين ماشي طلابه ماشي شفاره ماشي مروجين المخدرات ماشي ميم ضيونجيش في الجزائر. هما مساكن حاسبين راسهم ولاو جزائريين. هاد المغاربه اللي طردوا ماشي كونتريرمون ا موا اي ما فامي حنا كنا عارفين راسنا مغاربه. وشكون اللي مدخلنا تا مغربيه ندخلها لنا حنايا ان مغاربه؟ من خدينا الثقافه ديال المغاربه؟ نوتر مير كي الجيريان كي تلامسانيان كتقول لنا بلادكم هو المغرب وجده العزيزه وكتموت على وجده وبقات حتى رجعت لوجده وماتت في وجده الله يرحمها. نوتر مير تلامسانيان كي الجيريان ان غراند فامي tout le monde tous les تلامسانيان connaissent la famille Mesli une grande famille تلامسانيان بور دخلت لنا في راسنا وكانوا كتحقر وكانت كتضرب وكانت على في ميم دو لا طول à cause du Maroc. Ça c'est une vérité. والناس اللي كيعرفوني في لو كارتي كونيس سيت فيريتي. جي جامي دي سا ما كنتش باغي نقولها باسكو ترو كيقول لك لي ماروكان امبات لي زالجيريان. راه ما كايناش. المغاربه ما عمرهم اميرداو الجيري ما عمرهم اميرداهم. ما يدخلوا لياش اللي ريفولي ولا لا اطلس اسني لوبيراسيون تيروريست اللي دارها سو الكوموندمون ديال توفيق ونزار تو سا بور امبيشي العسكر باش ما يديروش لو ميغ سيكريتي في الصحراء. خلينا داكشي حنا عارفين كل شيء. ايكوتي جو باسي مون طون à lire. Je connaissais les espions marocains qui sillonnaient toutes les casernes algériennes. كنت كنعرفهم كاينين تما. مشاو دخلوا قبل مني دخلوا en 77 يعرفوا الجزائر كامله. الجزائر ني با كاشي لي دي نيدي عريانه. الجزائر المغرب ما باغيش الحرب مع الجزائر ولكن الشعب الجزائري داخلت ليه في راسو لان كيقريوها ليه في المدرسه. في المدرسه كيقريوها ان المغاربه اول حاجه المبدا الدراسي في التربيه الوطنيه الجزائريه كيسموها التربيه الوطنيه وفي لي ميزون دو جون لان هما لي ميزون دو جون كتسمى الكشفيه ولا لو كلوب دي اف ال ان كيقراو دري صغار عندهم 7 سنين 8 سنين 9 سنين. ما كانش كاينه لا تيليفزيون على ليبوك دون لي كارتي سيتي لا ميزير اي لا بوفرتي اي ميم لا تيليفزيون سيتي افي لي مويان باش تشريها ما كانش كاينه تلفازه. دونك عندهم تلفازه وكانوا شي مسلسلات كي اتيريو لي زونفون بحال داكتاري بالي سيباستيان ليمورتال كان نوار بلون. الدراري كيمشيو يتفرجوا ديك المسلسل قبل ما يتفرجوا داك الاخر تيقريوهم تيديروا لهم لافاج سيرفو لون دوكترينمون شنو هي الجزائر والله واناشيد على الجزائر بيان سيغ لي زوندغوا ديمي ليغ بي كيديروها من بعد كيقريوهم ان الجمهوريه هي دولة حرة وفيها ناس حرين والمملكة دولة أرستقراطية استبدادية فيها العبودية وفيها العبيد وينحنون. وداك الشيء الخطاب اللي كان كيقولوا بومدين هو اللي كيقراوه في المدارس. داك الخطاب انا كنت كنشوف لو ديسكور دو هواري بومدين راه قلتها شحال مره كنقول لي الله وعسى في هذا الخطاب في هذا لو ديسكور اللي يعطيه الشعب ديالو ما غاديش يجبد المغرب او المروك. ضروري ما يجبد المغرب ضروري ما يجبد المغرب بور inciter à la haine pour inciter à la haine باش يدفع الكراهيه ديال المغاربه وديال المغرب. بورتون المغاربه خدامين في الجزائر كوم جو فو راكونت. المغاربه توت لارتيزانا الجيريان توت لارتيزانا سي تري تري رار تلقى شي تلمساني بور خدام في نقول لكم المجبود او السقلي وداك الشيء ديال التراس
او المنسوج، التمثاليين كانوا يسمعوا يعرفوا هذه المصطلحات. دراز الحنبل والجفاف ودوك لي بيرنوس المغاربه، لا كوردونوري لي ماروكان، الفلاحه كامله ماروكان، الفلاحه كامله دو ا جيسكا زد، من الاساس حتى اللي كيلابوري لا تير وكيحصد وكيدير هو ماروكان. يافي با ان سيل الجيريان اللي كان خدام في الصباط ولا في الدراز ولا في لا ماسونغي ولا في الجنانات في الداليه او الحقول ديال الفواكه او ديال الخضر او ديال الشعير او الذره، ما كانش جزائري. علاش؟ الجزائري يقول لك انا راه ماشي مروكي باش نوض نخدم هذه الخدمه ديال تماره. الجزائري كيقول لك انا باغي نخدم بيرو، باغي انا ولد مجاهد، خصني ذروه، خصني حقي في بترول. هذه عقليه كاينه وكيعترفوا بها، لان ديجا هذاك ديال انت مير وانا مير وشكون يسوق الحمير راه خارجه من الجيري. تو الموند فو ديفينيغ ان مير، كيقول لي انت مير وانا مير، شكون غادي يسوق الحمير؟ ولا انت وليتي الا بغيتي يضحك عليك شي واحد يقول لك انا نمشي نخدم انا مروكي، ما يخدم غير الحمار ولا المروكي. هذا مصطلح عادي في الجيري، حنا ما كناش كنديوها فيه. مي اون كومبروني كو لي ماروكان ils essayaient par n'importe quel moyen de rabaisser les Marocains. كي كنهضر هكذا ما كنقلبش انا على الفتنه. Je veux dévoiler la vérité. Je veux dévoiler la vérité. D'où est née cette haine؟ منين تزادت هاد لا haine ضد المغاربه؟ راه ماشي لي زالجيريان، لي زالجيريان ما عارفين والو، ولكن كيقريوها لهم في السيرفيس ميليتير. ما كانش داك في لي مانوفر، ما كانش العدو اكس. تخيلوا يخرجكم عدو اكس كيفاش ديروا؟ كيقول تخيلوا يخرجكم العدو المغربي، كيسميو العدو. دونك العدو دخلت لهم في عدو، دخلت لهم عدو. وديجا مقرينهم ان المغاربه مدلولين، ان المغاربه سعايا سيرورا طلابه. وديك مروكي كيقولها بواحد الطريقه ديال الاحتقاريه انهم وهما شعب عنده النيف، عنده الكرامه وعنده الشهامه وبلد المليون ونص شهيد. الوغ كو نورمالمون اون دوا با اتر فيير دي مور. الناس كتفتخر بالموتى، سي مالورو. نفتخروا بالانجازات، نفتخروا بلي رياليزاسيون، soit des découvertes scientifiques ou technologiques ou là, la créativité, mais quelques ما نفتخرش انا بالموت نقول انا مات لي مليار ولا 200 مليون ولا لا، نفتخر نقول انا شنو نجد، ماذا انجزت الجزائر وماذا انجز الجزائريون منذ الاستقلال. ماشي نقولوا حنا نبقاو نقولوا دوبي اكس طون حنا بلد من الشهيد pour justifier que nous sommes des hommes, pour exprimer que nous sommes plus hommes que les autres hommes, que notre homme حنا homme majuscule والاخرين homme minuscule. قضيه نقولها لكم، انا بغيت لي ماروكان. Je lance mon appel, ou j'espère que vous partagez ça, vous lancez vos appels. Les Marocains qui ont été refoulés, كان واحد العيالات كانوا خدامين عند لي بورجوا في تلمسان، مرا وعندها جوج بنات، كتجمع الفلوس في المخده، حياتها كامله تجمع الفلوس. واحد النهار دير تشري شي دار في الجيري باسكو نو بونسي جامي ريفونيغ مارك، باسكو لي ماروكان اللي كانوا في الجيري نساو راسهم بلي ماروكان. انا كانوا كيضربوا معايا مغاربه كيقولوا لي ما يبغوش يقولوا مغربي، علاش ما تقولش انت بلي راك مغربي، علاش مدرك؟ كنكتشف شي واحد مغربي كيبقى يقفقف عليا يقول لي نو انايا غير باو عندي انا نورمالمون الجيريان، نورمالمون كيبقى يدريبلي فيا. كنقول له انت ماروكان تدوى تختار بوكوا؟ علاش مسكين خايف يبقاو يعايروه المروكي، يلعب كره يعيطوا ليه بالمروكي، راك عارف عقل الصور، يمشي للمدرسه يعيطوا ليه المروكي. المهم حتى في القسم هذه ما عارفينهاش، لكن كان عارفينها في القسم. كنت تقرا من الابتدائي حتى الليسي باسكو جي با في لا فاك اون الجيري. Et fort heureusement, j'ai quitté l'Algérie à cet âge de la fac. تكون تقرا بارك في القسم بكري تجي يعيط لك سيرفايون جينيرال يقول شكون مروكي هنايا؟ تي اوبليج دو ليفي لا مان. كيديك المدير، كتدخل المدير كتسنى كتبقى بارك ما كدير والو. واش انت مروكي طاف ويخلي يقول لك بارك تما كتبقى تماك صافي. علاش؟ pour te rappeler aux élèves que toi tu es marocain. Donc il y avait un système diabolique. Il y avait un système diabolique pour semer la haine. Ça n'existait pas en Algérie, au Maroc. Ça n'existait pas au Maroc. المغاربة في les gènes ديالهم ils sont sociabilisables et ils sociabilisent les gens avec eux. يجي هنايا n'importe quelle personne ديال هاد البلاد، n'importe quelle personne bouddhiste, athée, n'importe quelle idéologie, n'importe quelle couleur, n'importe quelle croyance, n'importe quelle religion, n'importe quel esprit يجي المغرب يعيش. علاش؟ لأن المغاربة ساهلين في لا سوسيابيليزاسيون، كيسوسيابيليزيو بنادم. أنا حسيتها فيهم باسكو أنا عشت حياتي غير غربة، كي دخلت المغرب كاين سارتان ما جافي ان سارتان بروبليم او ديبار في لا فرونتيير. كانوا يعيطوا لي الجزائري باسكو جو سوي فوني دو لالجيري، لابا يعيطوا لي مروكي، وفي الجزائر في المغرب كيعيطوا لي الجزائري. مي
j'ai réussi à m'intégrer avec les jeunes d'Oujda. On a créé des bandes de musique modernes, on a fait كل شيء كيعرفوني في وجدة. Je suis très connu public. سول اي وجدي يقول لك كان عندي واحد السيرنون ديال روكي. من بعد لي جروب اللي كانوا تما ديال الموسيقى بليزيور جروب مودرن. وجو سالي تو لي زامي لابا اللي كاين تماك. جمال الباسيست، حضري محمد، جلال الجيتاريست، هادو يعقوبي محمد لو باتور. دونك كنا معروفين وكان عندنا ان جروب دو سيربريز بارتي دو سواري سميتو لوج تري كوني ا وجده. توت لي سيربريز بارتي حنا معروضين، كانت عندنا لا دونس ديك سا ليبوك سيتي لو روك ان رول اون بارتي ديسكو بارتي روك دوزنا. جو مي سوي انتيغري au Maroc, c'est comme si j'ai jamais été en Algérie. Mais avec le temps بديت كنشوف ان الجزائريين باقيين كيكرهوا المغاربه. علاش؟ على خاطر علاش كان هادشي كنت عايش وانا في الجيري. كل لعبه المغرب مع الجيري مصيبه. انا عندي كل شيء لو كارتي كيتسناني وقتاش يشوفني باش يسبني ويعايرني. اي ماتش ديال البالون وكنت صغير ونعقل على الماتش ديال المغرب مع الجيري اللي هي في الفرقه اللي كان فيها كلام وعاشور والالماس وعبروق وهدفي. دما في المغرب بيتشو والسالمي بليطو بيتشو بوجمعه وعلال بزاف كانوا ما بقيتش عاقل بزاف. مي فرش كنت باقي صغير وشفت هادشي كان دي بروبليم. المعيور سبان حتى الروتور المغرب ربح 3-0 باش هاد شويه بعدوا مني. دونك هادشي هذا هاد لا ان اللي كاينه بين الجزائر في المغرب راه ما كانش كاينه بين الالمان دو لاس والالمان دو الوست مالغري لا بروباغندا اي ليديولوجي روس كي روج كي كومونيست اي ليديولوجي كابيتاليست كي ديت امبرياليست. دونك ما كانش كاين هذه الكراهيه. ما كايناش حاليا الكراهيه ما كايناش بين الشعب الكوري الشمالي والشعب الكوري الجنوبي. ما كايناش هذه الكراهيه حتى ما بين اليهود والفلسطينيين. ايماجيني افيك موا اليهود والفلسطينيين ما كاينش. اليهود كيقول لك هذه ارض ديالنا عندنا الحق حتى حنا نعيشوا، والفلسطيني يقول لك حنا حتى هذه ارضنا. مي ديك الكراهيه اتال بوين ما كايناش. كاينه مقاومه كاينه. مي اونتر لو ماروك والجيري سي بيزار. سي بيزار. يا سيرتان هاد الكراهيه ما بغاش تحبس غاديه وكتزيد. هو كي نبقاو نشوفوا دابا كي نبقاو نعاودوا لا بوند من اللور. قلت لكم ان هاد الكراهيه هذه ما كايناش ما بين كوريا الشماليه وكوريا الجنوبيه، كاينه في المغرب. و سا كونتيني. باغاش نهضر لي زيفي هيستوريك لا غير ديال دي صاب ولا غير ديال امكالا 1 امكالا 2 تو سا سي دي زيفي. الناس عندهم غادي ندير تيكر. الناس راهم عارفين كومون سا كومونسي كومون سا فيني وشكون. en 75 لو درام تيبغاو يطردوا الجزائريين المغاربه. الجزائريين ما عندهاش لي مويا باش تشد 350,000 ما عرفاش فين هما المغاربه. ما عندهاش مال بريسي. كان يعرفوهم غير بالسميه ولا شي حاجه في لي كارتي خصهم يجيبوهم. وخاصهم يشدوا المغاربه قبل ما يهربوا. علاش؟ باش ما يهربوش لي بيان ديالهم. سي سورتو لي بيان بيكونيي ولي بيان ماتيريال بحال الذهب بحال الفلوس بحال الدوفيز. سي ساعه كان لو فرون فرونسي او درهم. ميم الدينار الجزائري كان مزيان في الصرف. دونك خصهم بالسربه يشدوا المغاربه يهزوهم يديهم بحوايجهم اللي لابسينهم. شي مغاربه شموا الريحه هربوا فلوس. شي واحدين يقول لك لا احنا ما غاديش يطردونا ما غاديش هادي حنا كبرنا هنا وتزادينا هنا اونيني اتلمسان اونيني بالعباس اونيني اتمشنت جو سوي ني فيلاج العمريه ني راس العين كارتي سيد الحلوي كله وجاده كله بليطو تلمسانيين يهضروا بالا. كارتي سيد الحلوي تلمسانيين سيتي بتيت فين دي تلمسانيه الجيريان يهضروا بالا ولكن كلهم دي ماروكان. خواوه هذاك خواوه ما خلوا فيه حتى واحد. وداو لهم الممتلكات ديالهم كاملين. اللي كان جامع شي فلوس داوها ليه، اللي عنده شي طوموبيل داوها له، اللي عنده شي كونت بونكير مشى ليه، اللي عنده شي بهيمه مشات ليه، اللي عنده الغنم مشات ليه، اللي عنده الفيرما مشات ليه. نعرف دي ماروكان كانوا دي فيرمي هما اللي كانوا كيفرقوا لنا الحليب. مشى لهم داو لهم كل شيء. وسو كي بيزار انا اللي مفقسني مزيان ما كاينش واحد بحال اللي دايرين لي جويف يدوموند لي دروا. انا شابو لي جويف كيدوموند لي جويف راسك كيحاكموا دابا غيحاكموا لي جينيرو الجيريان. لي جويف غادي يحاكموا لي جينيرو الجيريان اللي طردوهم ابري لانديبوندونس. خلي دوك الواس اللي بغاو يبقاو صحه العسكر اللي بغاو يبقاو صحه في الجيري. هادو لي جويف كي سون ني اون الجيري وكبروا في الجيري. وكاين دي جويف اللي كانوا قبل ما يدخلوا فرنسا كانوا في الجيري. وسو كي ما ايطوني هادشي ما يحبسش. كي ما ايطوني اللي مفاجئني ان المغاربه اللي كانوا في الجيري وتطردوا ومشاو الممتلكات ديالهم فينا هما 350,000 ماروكان.
ولادهم لا جينيراسيون ديالهم اللي تزادت هنا فينا هما، لان لا تيمواناج اللي تري امبورطون، الشهاده ديالهم مهمه. انا شفتهم كيتكرفسوا عليهم، لان الجيري ما كانش عندها الامكانيات تكتشف المغاربه اللي كاينين تما، كانوا عندهم لي مشاع، كان عندهم دي ميليس، عندهم الميليشيات كيقلبوا في راسك كي كيشوفوا الجزائر المغربي كيجريو وراه بحال كيجريو وراء ان شيان اونغاجي ولا شي طوبا ولا شي، كيجريو وراه ويشدوه هكذا، يزيروا عليه حتى يجيو يديوه ويركبوه في الكاميون ويزيفطوه، ما يخلوش يطلع للدار ياخذ شي حاجه ولا كيقول لي فين ساكن، كيمشيو للدار كيهزوا عاود ولادو يهزوا ليه كلشي الي الكاميون لوحوا في لا فرونتيير. كانوا كيباتوا برا في البلاص في حدا لابوست كوميسير، كيباتوا برا في العرق البرد، اللي عنده الزهر في الاول كيدخلوه لاكا يباتوا برا لا نوي كامله في البرد. كان البرد لبسان سيتين في كوم لو نور كامل بحال افران. زيفتهم من لا فرونتيير دونك لي زون انفويي على لا فرونتيير، بقاو في لا فرونتيير تكرفسوا لان حنا ما ندخلوش، لان المغرب خاصو يقاد الامور، يعرف شكون داخل تماك، لان المغرب ماشي غيشدو يدخلوا يدوا فيريفيي. زيفتهم بلا اوراق بلا والو، كاين اللي ما داش معاه ليطا سيفيل ديالو، كاين اللي ما داش معاه لاكارت ديالو وما داوش معاهم الفلوس، كاتاستروف. هادشي كله دخل الوجده اي سون تيموان لي زوج ديال لي كون اللي كانوا تدريساو في واد الناشف، لي كون دو ريفوجي ماروك، المهاجرين كيسميوهم مغاربه ولاو يتسموا في بلادهم مهاجرين. علاش؟ لانهم طردوا على غفله وخداو لهم جميع الممتلكات ديالهم. تحياتي لك ولمغربيتك ونفتخر بك. فعلا فضح النظام الصهيوني الذي يريد خلق الفتنة والكراهية والعداوة بين الشعوب. فعلا فضح النظام الصهيوني الذي يريد خلق الفتنة والكراهية والعداوة بين الشعبين. الى هنا سيرينا لا فيديو الاخوان، نتمنى انها عجبتكم، فما تنساوش تعملوا الفيديو باش تبان ريكوموندي الناس الاخرين، كتبوا لي الاراء ديالكم في التعليق. شكرا لكم على المتابعة وعلى الدعم. اللي مازال ما اشترك معنا على القناة، تهلاو في راسكم بزاف، تهلاو في والديكم وتهلاو في الصحة ديالكم، ودائما الوقاية خير من العلاج من فيروس كورونا. على وننا.